Coucou بطبوطاتي. Alors دخلت من قبيلة la chambre، ضربتها بالقطع اسطوريه، ما نوض parce que vraiment عييت. و d'ailleurs ما دوشت، تشوفوا شعري كيفاش راهم gonflés من الماء تاع البحر و la piscine. Je me suis dit نخرج ومن بعد كي ندخل ساهل. صراحة حبيت نوريكم برك ال outfit تاع اليوم. شوفوا هاد la chemise اللي راني لبستها شحال شابه، en tout cas طويلة ما شاء الله. شوفوا لي برك les détails، شوفوا لي القفالي، la couleur هادي تاني بزاف بزاف top وبزاف ترد، ce soit على وحده خمريه، ce soit على وحده blonde تجيهم top. En plus de ça شوفوا لي les manches تاعها شحال شابين. وهذه surtout يلبسوها civilisés، يلبسوها الحجوبيات avec un turban ولا. والحاجة اللي عجبتني encore plus c'est que جاية طويله، تقدروا même تلبسوها chemisier robe. Donc vraiment j'ai adoré, même la qualité تاعها شغل صح manches longues بصح باردة باردة في لبستها. انا jamais لبست هاد style mais vraiment بزاف بزاف لكم. انا jamais لبست هاد style mais vraiment بزاف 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 عجبتني. Donc je pense que راح نزيد نكوموندي d'autres couleurs parce que نحس روحي à l'aise فيهم، surtout مع وحده عندها les formes وكلش. شوفوا يعني مستورات ماشي à l'aise برا. Bon فيها quatre couleurs، فيها ال noir، فيها ال blanc، فيها البيج، وفيها هاد la couleur هادية vert d'eau. بزاف هايلة على بالكم. شوفوا تلبسوها خدمة، تلبسوها كل يوم، تلبسوها كي تروحوا تجوزوا les examens. En plus de ça c'est un modèle شباب. شوفوا تجي فيها هاد la ceinture هادية، تحبوا ديروها تحب تخلوها، en tous les cas تزيد اضافه بزاف شابه في لبستها. Sinon le prix تاعها il est raisonnable، دير 195,000. على هادي اللي جيت نقول لكم parce que c'est un bon plan، رخيصة 195,000 par rapport la qualité تاعها top. وهي تشوفوها هكا manches longues mais باردة. شفتها portée في واحد la vidéo هبلوني les couleurs. هكا شوفوا، تحبوا الحزام تزيروه هكا avec un nœud، تحبوا ترخفوه كيما كنت دايراتو من قبيله، تحبوا تنحوه carrément. Sinon بطبوطات يعني نخليكم وين يتباعوا. هاي لك هنايا نشمه store، دخلوا بعثوا لهم des messages كومونديوهم، ما تراطيوش parce que بزاف بزاف هايلين، surtout الحجوبيات مع الصيف، حاجة باردة، حاجة تخرج عليكم مع les examens، حاجة خفيفة تروحوا à l'aise. و le prix تاعها surtout 195,000 quand même. وراني قلت لكم طويله، شوفوا.